هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إذا كنت تواجه مشكلة عدم عرض الفيديو على جهاز سير فيسبوك 2 فلا داعي للقلق. سنقدم لك خطوات بسيطة لتشخيص المشكلة وإصلاحها. الخطوة 1: التحقق من إعدادات العرض. ابدأ بتأكيد أن إعدادات العرض على جهازك صحيحة. انتقل إلى إعدادات العرض من خلال النقر بزر الماوس الأيمن على سطح المكتب واختيار إعدادات العرض. تأكد من أن الشاشة الرئيسية موصولة بشكل صحيح وأنها تعمل. الخطوة 2: تحديث برامج التشغيل. تأكد من أن جميع برامج التشغيل محدثة. يمكنك القيام بذلك من خلال الذهاب إلى إدارة الأجهزة ثم البحث عن محولات العرض. انقر بزر الماوس الأيمن على محول عرض الفيديو الخاص بك واختر تحديث برنامج التشغيل. اتبع التعليمات لإكمال التحديث. الخطوة 3: التحقق من إعدادات الطاقة. في بعض الأحيان قد تؤدي إعدادات الطاقة إلى تقليل أداء الفيديو. انتقل إلى لوحة التحكم ثم خيارات الطاقة. تأكد من أنك تستخدم خطة طاقة عالية الأداء. الخطوة 4: إعادة تشغيل الجهاز. قم بإعادة تشغيل جهاز سير فيسبوك 2. قد تساعد هذه الخطوة البسيطة في حل المشكلة. الخطوة 5: استخدام أداة التشخيص. إذا استمرت المشكلة يمكنك استخدام أداة التشخيص المدمجة. اذهب إلى الإعدادات، التحديث والأمان، استكشاف الأخطاء وإصلاحها. اتبع التعليمات لتشخيص المشكلة. الخطوة 6: الاتصال بخدمة الدعم. إذا لم تنجح أي من الخطوات السابقة قد تحتاج إلى الاتصال بخدمة الدعم. نقدم لك تشخيصا مجانيا لمشكلتك، فقط قم بملء النموذج المتاح. الخطوة 7: خدمة الاستلام من المنزل. إذا تم تحديد أن جهازك يحتاج إلى إصلاح يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل. سنقوم بترتيب موعد لاستلام الجهاز من منزلك مما يوفر لك الوقت والجهد. تقدير التكلفة. قبل أي إصلاح نقدم لك تقديرا دقيقا للتكاليف. سيتم تحديدنا التكلفة بناء على نوع المشكلة والأجزاء المطلوبة للإصلاح. بعد الحصول على موافقتك سنبدأ العمل على إصلاح الجهاز. من خلال اتباع هذه الخطوات يمكنك حل مشكلة عدم عرض الفيديو على جهاز سير فيسبوك 2 بسهولة. إذا كانت لديك أي استفسارات لا تتردد في الاتصال بنا للحصول على الدعم. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.